واش رايكم في الانترو جديد؟ مليح، عطولي رايكم في لي كومونتير. اوكي، دوكا نروحو نفيريفيو شحال رانا نوزنو. عندي واحد قبل رمضان واحد شهر ونص راني بادي لاصاج، شغل ريجيم شويه هكذايا، كنت 100 كيلو. دوك نشوفو شحال وليت. اوكي اي فوالا. أنا 93. وكيما شفتو 93 ريزولطا مليحة. سورتو هادوك اللي يحبو يقارديو المشكل تاعهم، ماشي نحي برك، المهم نهبط في البوا. خاطر ميور ريجيم يكون كيلو ونص باش تقاردي المشكل تاعك، ما يروحش المشكل تاعك. ايوا انت تنقص 3 كيلو في سمانة، هذه قاع قادرين الناس يديروها، مي بصح راح تبردي المشكل تاعك، راح تولي ضعيف. اوكي دونك 7 كيلو في شهر ونص مليحة، هايلة. اوكي اليوم راح جوز كامل موتيفاسيون، راح نديرو انترينمون قبل الاذان، باسكو راني صايم. يا ما تصابرين 6 ايام، هذا هي الجورنية الدوزيام راني صايم فيها. نديرو فيها جورنية عمرها موتيفاسيون، نديرو فيها انترينمون تاع نص ساعة قبل الاذان، ونوريلكم لي روبا تاوي. اوكي فوالا، نخدمو شوية لي زيكزارسيس تاع لي زابدو. ليتس جو. نديرو واحد 3 سيري 12 ولا 15. Spread your wings and fly, go! Exercice 12. كيف ديرو 3 سيري 15 ولا 20. فريمون اكزرسيس هاي. شيت نروحو ليكزرسيس 3. Spread your wings and fly, go!
لازم تحسو بلي راهم يخدمو. نزيدو سيري، نديرو 3 سيري 3 سيري 20 ريبيتيسيون في كل سيري. مترابوزيوش بزاف، دي سيكوند سي بون، 15 سيكوند صاي. انا كملنا 3 زيكزارسيس، خليت لكم هاد ليكزارسيس سوربريز مع الاخر. تحسوش معايا هاد الدقيقة 1 مينيت. فوالا نبداو. هاي ليكا زيرو، الكرونومتر. واحد، زوج، ثلاثة. تولي ترعد وحدك وحدك. يس. يس. 2 مينيت. الطروة. هكذا باش تحس دقيقة واش تسوى. اكزرسيس واعر بزاف، لازم تسيح. شو هاني نلهث. حكمت روحي لي مسكل كامل يخدمو. والله الناس الصايمين صحة فطوركم. انا كسرنا رمضان كامل. الروبا الاولى يعني كي كسرت رمضان كليت مغرفة، باك مغرفة تاع الشوربة وحبة بوراك. هذا ما كان حبة بوراك وزوج ليبو تاع سكالوب هاشي، شوية زيتون. هذا ما كان. دوكا نوريلكم الروبا الدوزيام. هايليك الروز 150 غرام روز. كيما تعرفو كامل الروز سورس تاع لي كربوهيدرات، يعني كيما انايا دارو مقبلة لي فريت، محبيتش ناكل لي فريت بارسكو عندي الروز، خاطر لي فريت ثانيك فيهم الكاربس، سورس تاع الكاربس. دونك تخير وحدة فيهم باش ما ديباسيش لي كالوري تاعك. روبا طروا درت فيه لاسورس تاع لي فيبر لاسورس تاع بروتين. دونك نوريلكم. فوالا سكالوب والسلق. سكالوب لاصوص تاع بروتين، سلق لاصوص تاع لي فيبر. السلق ثاني درتلو بيض سورس دو بروتين. فوالا غير الوجبات الصحية. هذا واش نخبطو. نسيت عفسة. هذا فقوس. حنا نقولولو افقوس بالقبيلية. فوالا هذه فاكهة مليحة للكور تاعنا، مالغري فيها سكر ملازمش تكثر منها، كل غير شوية. هذا ما كان.
رانا ولينا لكم الروبا الاخرى اللي هي الروبا تاع السحور. فوالا فروماج ريجيم ماشي روبا فروماج ريجيم. علاه نخليه للسحور؟ انا نقولكم علاه نخليه للسحور باسكو فيه بروتين كازيين. بروتين كازيين هذا بطيء الامتصاص، ماشي ميستهلكوش الكور تاعك دقيقة، تسمى الانرجي راح تبقى شغل طول باش تخلص. على بيه الناس كاين بزاف لي سبورتيف واللي يعرفوا هذا الشيء ياكلوه في السحور باش يحكموا رواحهم الصباح. اوكي، الكازين هذا تلقاوه في الفرomage، تلقاوه في الحليب، تلقاوه في هذوك يتباعو كازين بودر هذيك وكامل. هذه هي. والماء ما تنساوش الماء ضروري بزاف في التنشيف. الماء شرب لتر ونص 2 لتر 3 لتر، خاطر علاه الماء هذاك الجديد اللي تشربو راح يخرج لك الماء القديم هذاك اللي في الكور تاعك، وبالتالي تنقص البوا تاعك ينقص شويه وتبدا تنشف. اوكي، جو بونس تكون عجبتكم اليوم. ولينا الموتيفاسيون، ولينا لا ميرد، ولينا السبور تاعنا، ولينا الصح. اوكي، ان شاء الله تكون عجبتكم. عليكم غير تابونيو، ديروا لايك وتكومونتيو وتبارطاجيو لا فيديو الماكسيموم، وان شاء الله الفيديوهات اللي جايين حيكونوا كاع موتيفاسيون وكاع دي زونترينمون ماكله دي كونساي. هيا طالع ميرده.